أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حبال المشنقة علي حبال المشنقة عليها فوق وفوق أصل الغدر فيك وطبع وعيون كلها بوق يا كلاب بوش وأمريكا يا كلاب بوش وأمريكا لا مفهمة ولا ذوق يلعب فيك بالعستيكة وراعيك سوق بسوق علي حبال المشنقة عليها فوق وفوق أصل الغدر فيك وطبع وعيون كلها بوق يا كلاب بوش وأمريكا لا مفهمة ولا ذوق يلعب فيك بالعستيكة وراعيك سوق بسوق علي حبال المشنقة ولا تقول إيش الصار علي حبال المشنقة ولا تقول ايش الصار عدم الصقر لانه صقر وشوف اسمعوا الاخبار عدموه لانه بطل يحمل فكر وافكار صدام عاش على الامل يلقى العرب ثوار صدام حالم بالنصر يلقى العروبة تغار صدام بعيوني حلم يشوف العرب احرار صدام يدافع عن شرف ما راد الاستعمار عزيز عايش في زمن كله مذل وعار صدام عاش على الامل يلقى العرب ثوار صدام حالم بالنصر يلقى العروبة تغار صدام بعيوني حلم يشوف العرب احرار صدام يدافع عن شرف ما راد الاستعمار صدام يدافع عن شرف وما راد الاستعمار عزيز عايش في زمن كله مذل وعار للعرب خلى النفط للعرب خلى النفط يجري وفتح انهار نفط العرب هو للعرب نفط العرب هو للعرب ما في حكي وانكار وسدد ديون البعض مليار يجر مليار يا رب ندعي واسألك يا رب ندعي واسألك ترحم عزيز الدار ترحم عزيز القوم لما انعدم بنهار وترحم جمال عبد الناصر وترحم ابو عمار وترحم احمد ياسين وترحم عمر المختار وترحم ابو علي مصطفى جبهاوي هالمغوار وترحم فتح الشقاقي شهدانا هالابرار يا رب ندعي واسألك يا رب ندعي واسألك زعم العرب تنهار زعم العرب تنهار زعم العرب تنهار ما ترحم فيهم ولا خاين ولا كلب ولا غدار يا رب ندعي واسألك يا رب ندعي واسألك نخلص من الكفار ما يطول الظلم يا صدام ما يطول الظلم يا صدام سيف العدل بتار علمتنا يا ابو عدي علمتنا يا ابو عدي نكمل المشوار ونواجه الموت بعزه ونصبر صبر صبار ونواجه الحبل بعزه ونصبر صبر صبار علي حبال المشنقه علي حبال المشنقه واحكم علي الباب علي حبال المشنقة واحكم علي الباب اتفنن يا مقتدى بشنقي اتفنن يا مقتدى بشنقي بس اذكر الاسباب اتفنن يا مقتدى بشنقي بس اذكر الاسباب لاني انا صدام لاني انا صدام من حارب الاغراب لاني انا الفارس
سجل في ألف كتاب. قولوا لحكام العرب، قولوا لحكام العرب كل واحد في الحساب. قولوا أنا ما غب صدام لا ما غاب. قولوا لحكام العرب راح تندموا يا كلاب. قولوا لحكام العرب راح تندموا يا كلاب. قولوا لحكام العرب راح تندموا يا كلاب.